كل عام قررنا أن نديرو التوجيه لما بعد البكالوريا لفائدة التلاميذ ديال الثانوية وديال الباك على وجه الخصوص. فمن ديما والتوجيه الدراسي كان من الأنشطة الأساسية ديال الكلوب، وحيت هاد العام كاين الظروف ديال الحجر الصحي وكاع المعارض ديال التوجيه توقفوا التلاميذ مابقاوش قادرين يخرجوا من الدار. داكشي علاش قررنا ان نديرو التوجيه عن بعد. احنا عارفين انكم كتمروا من اهم فتره في حياتكم وانكم باقيين موضرين ما عارفين حتى شنو ديروا من مورا الباك. داكشي علاش جبنا مجموعه من الطلبه من بزاف ديال المدارس العليا بحال لو ان سي جي، لانسا، لانسام، لانا، لي سبيتس، ميديسين، فارماسي، دونتير، وحتى مدارس اخرى برا المغرب بحال قسم التحضيريه في فرنسا. هاد الطلبه اللي كاين منهم اللي تخرجوا، كاين منهم اللي على مشارف التخرج ديالهم، واللي الله يجازيهم بخير ما بخلوش علينا لا بالوقت ديالهم لا بالجهد لا بالمعرفه ديالهم، واللي غيحاولوا يتقاسموا معنا الباركور ديالهم ويجاوبونا على كاع داكشي اللي باغيين نعرفوا. حاولنا شويه ننوعوا في المدارس باش تكون عندكم فكره على جميع الافاق وتعرفوا فين تحطوا رجليكم، ونتمنى انكم تستافدوا. وبلا ما نطول عليكم نخليكم مع الاصدقاء. السلام عليكم. j'espère que vous allez bien ورمضان مبارك كريم باش ما تمنتو ان شاء الله بالصحه والسلامه والنجاح ان شاء الله. Alors, je vais commencer par me présenter. سميتي إحسان حجاد, étudiante à la FST de Stat en 4e année et en 2e année cycle d'ingénieur génie des systèmes industriels. Alors après inchallah نفسر لكم علاش 4e année 2e année. Donc نبدا ان شاء الله par le parcours ديالي, نفسر لكم le parcours اللي دزت منه. Et par la suite je vais répondre aux deux questions اللي كانوا في le formulaire. Alors, j'ai eu un bac sciences maths B. Donc, sciences maths B, il y a les sciences d'ingénierie. Alors, déjà, pourquoi j'ai fait bac de sciences maths B, ماشي A, ou ماشي physique ou la SVT. Donc, déjà, j'aimais bien les maths. Et j'aimais pas tout ce qui est SVT, tout ce qui est. Oui, etc. Donc, les maths, la physique un peu, mais les maths, j'aimais beaucoup ça. Par la suite, dès qu'il y a le physique, surtout la partie, on va dire, mécanique, électrique. Donc, أول حاجة صراحة اللي مزيان نديرو هو أننا نعرفوا شنو هما الميولات ديالنا. alors شنو هي الحاجة اللي كتعجبنا وشنو هي الحاجة اللي ما كتعجبناش باش نعرفوا هكا إن شاء الله حتى من مورا الباك شنو الحاجة اللي غنقدروا نمشيو فيها وشنو الحاجة اللي واخا نديروها ما غنمشيوش فيها بعيد حيت أصلا هذيك الحاجة ما كتثيرش الانتباه ديالنا, يعني ما كتثيرناش ليها. دونك انا في الحاله ديالي كان كيعجبني تو سكي كيما قلت لكم ميكانيك والكتريك. دونك بالنسبه ليا كانت زعما بديهي ان الحاجه اللي باغا نديرها ان شاء الله من مورا الباك هي لانجينيوري فاش باسكو حتى لانجينيوري بحر هذاك الشيء ما كانش عندي اون فيزيون اكزاكت حيت اصلا ما كنتش عارفه شنو هما كاع لي دومين اللي كاينين في لانجينيوري. دونك قلت بعدا نبداو بلانجينيوري اون فيرا باغ لا سويت شنو لي دومين اللي كاينين في لانجينيوري. Alors j'ai fait un bac sciences maths B حيت كان فيها دوك لي سيونس d'ingénieur وصراحه كانت واحد لا ماتيير اللي كانت كتعجبني بزاف. Donc j'ai eu mon bac de 14,96 je crois, un truc voilà comme ça fait déjà 4 ans donc je me rappelle pas très bien mais 14,80-90. Après j'avais postulé pour les écoles كاملين ديال المغرب كما كلشي كيدير, même la médecine, les ENCG, même si انا صراحه j'étais pas du tout attirée par la médecine ni par tout ce qui est économie. Donc les classes préparatoires aussi et toutes les écoles l'ENSAM aussi, toutes les écoles d'ingénierie اللي possible حيت كاين des écoles d'ingénierie اللي كيداروا حتى من مورا عامين ديال كلاس بريبا. alors انا في مونكا صراحه كنت تقبلت في لينسا ديال الوجده في لي كلاس بريباراتوار. كنت طلعت ليست داتونت عاد بعد طلعت على ليست برينسيبال. Et في la FST, في les FST, FST Mohamedia, FST Start aussi. Je crois que c'était tout. Alors, ce qui concerne d'abord le choix ديالي صراحة علاش ما prépa éliminée علاش parce que صراحة في الباك j'avais beaucoup étudié, on va dire, j'avais beaucoup souffert في الباك. Donc صراحة je me suis dit que les classes préparatoires c'est pas fait pour moi parce que أنا من داك النوع اللي j'aime bien certes étudier mais en parallèle faire des activités para-universitaires, parascolaires.
Donc classe prépa, pour moi un peu dur. C'est pour ça que je voulais pas faire un truc اللي غياخد بالنسبة بزاف تاع الوقت بزاف تاع l'effort. Je me suis dit donc les classes préparatoires c'est à éliminer. كانت الانسه ديال وجده الى في سي دو ستات الوغ فاش في العام ديالي اللي كنت شديت فيه الباك كان يافي ان بروبليم في لي زانسا ديال المغرب كانوا دايرين شي جو سي با المهم كانت بحال غيديروا شي اني بلانش حيت كانوا غيدمجوا بين لي زانسا وبين لي اف اس تي لي اس تي لي اس تي وما لي زانسا يفولي با دونك كان بحال شي صداع ديال لي زانسا دونك كانت بحال واحد لا رومور كوم كوا راه لي زانسا غيديروا اني بلانش الوغ صراحه ما كنتش باغا نغامر ندير لينسا اي باغ لا سويت زعما ندير اني بلانش اي اوسي باسكو لينسا وجده سيتي تري تري لوان دو شي موا دونك عاوتاني كاين داك ما بغيتش نبعد عاود بزاف دونك جو مي سوي دي بوركوا با ندير لا اف اس تي ديال ستات باي ذا كنت قبلتها في لي زو اس تي لو اس تي ديال كازا مي علاش مثلا علاش اختاريت لي اس تي ماشي لو اس تي باسكو لو اس تي ابري لي 2 ans tu dois repasser les concours يعني ما عندكش لا ليسانس ديالك مضمونه ما عندكش tu dois repasser بحال لي concours à zéro donc soit غتجيب شي concours غتكمل soit ما غتجيب شي concours et غادي تحبس alors pour في لا اف اس تي لا في لا اف اس تي par exemple après les 2 ans عندك لا ليسانس ديالك كي tu sais que غدوز لا ليسانس bien sûr الا جبتي نقطه مزيانه ولا نجحتي في دوك لي 2 ans غدوز اون ليسانس après avoir les concours ديال لي سيكل d'ingénieur المهم زعما كاينه لا ليسانس ديالك اللي مضمونه donc je me suis dit j'opte pour tout ce qui est مشيت سهل on va dire alors درت لا اف اس تي ديال ستات درت فيها لا فيليير جيني الكتريك جيني ميكانيك ساشون كو هاد لا فيليير ما كيمشيوش ليها سيونس مات حيت كاين 3 فيليير في لا اف اس تي دو ستات كاين بي سي جي بيولوجي شيمي جيولوجي ميب مات انفورماتيك فيزيك اي جي او جي ام جيني الكتريك اي جيني ميكانيك دونك طونك انا كان عندي واحد الميول للالكتريسيتي والميكانيك جو مي سوي دي ندير جيني الكتريك جيني ميكانيك واخا هي صراحه كاع اللي كيقراو فيها سي الناس ديال اللي جايين من لي زيكول تكنيك يعني من ليسي تكنيك اللي كانوا اصلا في الباك سواء كان عندهم باك ديال الكهرباء ولا باك ديال الميكانيك دونك درت صراحه جي ام كنت لقيت صعوبات في بعض المواد وفي بعض المواد الاخرين ما كنتش لقيت صعوبات بحال مثلا المات ما كنتش لقيت فيه كاع صعوبه لان المات اللي كنقراو به في سيونس مات ماشي هو المات اللي كيقراو به الناس التقنيين باغ كونطخ دي موديول دو سبيسياليتي اللي بحال هما الالكتريسيتي ولا الميكانيك كنت كنلقى فيهم شويه تاع الصعوبات درجه زعما لانهم هما كانوا لي سبيسياليتي ديالهم مي صراحه ما كانتش صعوبات كبيره بزاف زعما جاريفي فيت نواكب هذاك السيروره ديالهم همايا دونك الحمد لله في ما بروميير اني جافي eu une mention وفي ما دوزيام اني aussi j'avais eu une mention دونك من موراها انا طونك كنت باغا ندير سيكل d'ingénieur je me suis dit donc la licence ديالي كنت plus ou moins ضمنتها mais انا je voulais faire le cycle d'ingénieur donc c'est pour ça que قلبت على لي كونكور لقيت باللي زعما كاع لي زيكول كي لو اش تي بي ليمي لانسام لانسام المهم كلهم ما عندهم لاكسي ديال لو كونكور انا جافي باسي جوست صراحه لانسام هي اللي كنت لانسام ولانسام هما اللي كنت بوستوليت ليهم ولانسا ديال برشيد كانت يلاه حلات هذاك العام كانت فيها واحد لا برانش ديال لايرونوتيك كانت يلاه حلات دونك كنت بوستوليت ليها وبوستوليت لي سيكل دانجينيور اللي في اف اس تي دو ستات alors j'avais passé le concours ديال لانسا برشيد اللي ما كنتش جبتو اي جافي باسي ديال لي فيستي د ستات ديال لانسام ولانسام جو لي زافي با باسي باسكو واقيلا كانوا جاو في نفس النهار دونك جو devais choisir واحد من لي كونكور دونك جو me suis dit les festes de stade c'est mieux كنت دفعت السيكل d'ingénieur جاني لي سيستيم اندستريال alors pourquoi j'ai choisi هاد جاني لي سيستيم اندستريال parce que c'est un domaine qui est polyvalent يعني كتقدر فيه الالكتريسيتي فيه لا ميكانيك فيه الالكترونيك يعني فيه un peu de tout فيه le management un peu de management un peu de gestion ديال les projets etc donc صراحه c'était la filière qui m'attirait le plus يعني je voulais être polyvalente في le métier ديالي ان شاء الله je voulais pas être focalisée مثلا غير في جاني الكتريك ولا غير في جاني ميكانيك حيت عاوتاني كنعرفوا باللي مثلا في المغرب il y a pas des métiers qui يحتاجوا des experts en électrique ou là en mécanique malheureusement donc c'est mieux de rester polyvalente donc داكشي علاش اختاريت هاد لا برانش هادي ديال الجيني اندستريال
اي صراحه هي اللي كنت جبت وكانت يسر فيها الله. دونك كان دوزنا ان كونكور écrit oral, دازت la sélection. Donc en fin de compte je suis restée à la FST de Stats. C'est pour ça que je vous avais dit 4e année la FST de Stats et 2e année au cycle d'ingénieur, parce que la FST c'est ma 4e année, mais من مورا دوك les 2 premières années اللي هما الدوست فاش خديت الدوست j'avais repassé le concours ou دخلت la première année cycle d'ingénieur. Donc داكشي دابا كتعتبر deuxième année cycle d'ingénieur. Et c'est fait à 3 ans cycle d'ingénierie, donc l'année prochaine Inch'Allah j'aurai mon diplôme Inch'Allah. Donc voilà en ce qui concerne mon parcours. D'abord Inch'Allah il y avait 2 questions les كانوا formulaire qui concernent ma spécialité, on va dire. غادي نجاوب عليهم. Donc la première question c'était بالنسبة لهندسة السيارات ما أفاقها في المغرب والدول التي تدعمها في الخارج. Alors هندسة المغرب هندسة السيارات dernièrement كان عندها بزاف ديال يعني كان عندها إقبال في المغرب بزاف. دونك بزاف تاع الشركات جاو داروا اكسترناليزاو شي وحدين من لي فونكسيوناليتي ديالهم هنا في المغرب بحال بيسا اللي هي بيجو سيتروين بحال رونو. دونك كاينه في طنجة في قنيطره في نواصر وسي في نواصر سي بلوس هندسه ديال الطائرات. الوغ دابا الصراحه في المغرب كاين اقبال كبير على هاد لو دومين هذا. وكنظن باللي حتى زعما مستقبلا ان شاء الله بزاف تاع الشركات غادي مثلا يدخلوا المغرب. دونك لا برودكسيون ديال الطوموبيلات كتقام عليهم برخص هنا في المغرب. دوكو كيجيو بزاف يتانستالو هنا في المغرب كيانسترناليزيو بزاف من اون غروند بارتي من لا برودكسيون ديالهم. دونك عندها افاق صراحه كبيره. والدول اللي كتدعمها في الخارج هي فرنسا باسكو بيسا ورونو بجوجهم ديال فرنسا. peut-être que inchallah d'ici القدام غيجيو d'autres pays غيحطوا la production ديالهم هنا في المغرب. Jusqu'à présent صراحه je n'ai aucune information. Alors la deuxième question, si je veux étudier l'ingénierie après bac, quelles sont les matières que je dois prendre en considération? Donc quelles sont les matières qui sont importantes? Alors les matières qui sont importantes صراحة je vais dire le maths c'est la base, le maths, et aussi ça dépend صراحة de quel domaine في l'ingénierie. Donc كما قلت لك l'ingénierie c'est بحر فهمتي. كاين l'ingénierie informatique, mécanique, électrique, électronique, mécatronique. Vraiment c'est بزاف ديال c'est un domaine qui est très très vague. Alors شنو هما لي ماتير مي لا باز ديال هاد لي ماتير كاملين هو لي مات باسكو صراحه اللي درتيها زعما اللي درتيها في هاد لي دومين ديال الانجينيوري لي مات سي اون باز اللي ضروري منها. اي لا فيزيك اوسي على حسب كيما قلت لك لو دومين مي لا فيزيك اوسي نورمالمون. فوالا سورتو صراحه لي مات. دونك فو فريمون ça ماشي عاوتاني لي مات on focalise غير في لي مات باسكو ديجا pour avoir le bac خاص نكونوا كاع لي ماتير جايبين فيهم مزيان. يعني ديجا pour le bac toutes les matières sont importantes, mais après le bac مثلا شنو هي لا ماتير اللي خصني نكثر نخدم فيها اولا كثر نعطيها مثلا وقت اكثر. je crois que pour ma part c'est les maths. المهم هادشي اللي كان. جيسبر كو نكون وصلت لكم الافكار ديالي. جيسبر تكون ليكسبيريونس ديالي فاتكم فشي حاجه فاتكم زعما حلات لكم اون فوا وراتكم شي حاجه ما كنتوش عارفينها. وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله. J'espère que vous allez tous très très bien. رمضان مبارك عليكم وعلى عائلاتكم. الله يدخل عليكم الصحة والعافية. Donc je vais commencer par نقدم راسي. الاسم ديالي هو كريم حنوها et je suis actuellement étudiante en première année في les classes préparatoires économiques et commerciales les grandes écoles de commerce فرنسا donc à Paris. إذا إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نهضر لكم على الباركور ديالي في الباك دونك لا فيليير ديالي اكسيتيرا. ensuite كيفاش درت باش postuler pour هاد les classes préparatoires ou généralement comment postuler pour les études en France. et ensuite غادي نعاود لكم على mon expérience ديال هاد la première année à étudier en France. Donc tout d'abord دوزت mes 2 années ديال baccalauréat في une école mission à Casablanca. Donc j'ai fait 2 ans la filière STMG. Donc la filière STMG c'est les sciences technologiques du management et de la gestion lié à l'équivalent de l'économie bilingue. Ensuite après 2 ans j'ai postulé via la plateforme Parcoursup
elle est disponible pour les étudiants français et pour les étudiants des écoles mission. Et donc la plateforme qui est environ vers février, fin janvier. Et كتحط فيها ton dossier, كتعمل des formulaires avec des informations personnelles, etc. Tu peux aussi demander des bourses à travers la plateforme, etc. Et ensuite كتعمل bien sûr tes bulletins, الملاحظات ديال الأساتذة. Et par la suite كتقدر تعمل des vœux. Donc شنو باغي postuler. Et هذيك الساعة تقدر postuler des universités, des PACES, ni médecine, les classes préparatoires, que ce soit scientifique ou là commercial. L'équivalent de Parcoursup pour tout ce qui est système bilingue et autres, c'est Campus France. Donc pour Campus France, le seul truc il diffère vraiment la Parcoursup, c'est que il y a une obligation pour accéder à Campus France où il y a une certification de la langue française. Donc c'est pas le TOEFL, l'IELTS ou داكشي كامل. Sauf que c'est le TCF. Donc il n'y a pas que le TCF, il y en a plusieurs. Donc كاين كلشي في le site ديال Campus France. وخاص هذيك لا certification. Et ensuite la suite راه بحال Parcoursup, كتعمروا vos informations personnelles, كتبوستولي ou كديروا vos demandes pour des écoles, pour des universités وداكشي كامل. وابري كيقولوا لكم واش شنو تقبلتوا وبيان سور كتختاروا شنو بغيتو ديروا في الاخر. Ce qu'il faut savoir et ce qu'il faut garder en tête, c'est que bien sûr qu'il y a des écoles ou qu'il y a des études اللي ما كاينينش via les plateformes ديال Parcoursup ni Campus France. Donc il faut toujours vérifier ملي تكونوا مثلا باغيين هاد كذا مدرسه ولا هادي خاصكم تاكدوا بلي كاينه في Parcoursup ولا كاينه في Campus France. Sinon غادي خاصكم تفوتوا notre voie اللي غتكون مبريسيزيها لكم هذيك ليكول en question. Donc ensuite après كتبوستولي كيخرجوا لكم شنو vous avez été accepté وكتختاروا شنو غادي المدرسه اللي غادي ديروا ولا لي كلاس بريبا اللي غادي ديروا etc. Donc une fois اللي كتختاروا كيجيو après les procédures administratives. Donc tout ce qui est visa etc. اللي كتبريباروا généralement في l'été. Donc كلشي اللي disponible aussi sur le site ديال TLS Contact ou le site ديال consulat français etc. راه كلهم كيقولوا فيه كيexpliqueوا فيه le document اللي غادي خصكم pour déposer votre demande de visa. Donc c'est une demande de visa étudiant mineur ou majeur selon l'âge ديالكم quand vous déposez votre demande de visa. Et ensuite كتجيبوا tous vos documents, le TLS Contact, etc. pour déposer votre demande de visa. Bien sûr, comme l'acceptation de l'école, les possibilités, vos certifications, etc. هذاك الشيء كامل اللي غادي يطلبوا منكم TLS Contact. Vous déposez votre visa, ensuite Inch'Allah normalement vous l'obtenez. Et ensuite les études à l'étranger. Donc je vais partager avec vous mais chez les avantages et inconvénients ولكن plutôt ce qui m'a plu وشنو اللي تعلمت من هذه l'expérience ديال ma première année في les études في فرنسا وشنو اللي جاني شويه صعيب وداك المشاكل اللي يقدروا يكونوا عندكم اللي خصكم تفكروا فيهم قبل ما ديروا vos études à l'étranger. Donc d'abord, الحاجة اللي زوينة vraiment في les études à l'étranger من غير le fait de découvrir un nouveau pays وهذا واخا الخلعة شوية في الأول وداكشي كامل, c'est l'accompagnement. Il faut savoir que en tout cas pour mon cas ou pour les cas ديال الناس اللي كنعرفهم aussi واللي مشاو دابا كيقراو في فرنسا, il faut savoir que il y a vraiment un accompagnement qui est très personnalisé, vraiment un accompagnement chaque élève في les études. انا مثلا je suis en prépa et alhamdoulilah j'ai des professeurs qui sont vraiment زعما معاونيني كيعاونوني جو شي واحد يعاونني حتى des procédures administratives parce que les procédures administratives c'est vraiment واحد من المشاكل اللي كيكونوا ملي كتمشي تانستالي تما. فريمون زعما سي دي جون اللي باغيينك تنجح اللي غيعاونوك باش تنجح داكشي كامل. بيان سور هادشي وانت راك معاون راسك باش تنجح وداير كلشي اللي في المجهود ديالك باش انك تنجح. Ensuite, il faut savoir aussi que France a beaucoup d'aides. D'aides, que ce soit من ناحية le logement, que ce soit des tarifs qui sont spéciaux étudiants.
donc يعني اثمنه اللي دايرينهم غير لي étudiants تما. Donc par exemple pour le loyer, donc pour passer le loyer يقدر لكم تدوزو يمكن لكم تدوزو من les internats. Donc en parlant des internats aussi كتبوستوليو ليهم من Parcoursup ولا من Campus France. يعني مثلا غادي ندوموندي هذاك دي بريبا نقدر ندوموندي حتى الانترنات ديال هاد لا بريبا ولا ان انترنات ان جينيرال اللي كاين في فرنسا. Donc كتبوستوليو ليهم aussi et ensuite كيقول لكم واش vous avez été accepté ou pas. يمكن لكم aussi دوزو من les résidences étudiantes. Donc c'est des résidences en fait c'est un loyer mais غير au lieu d'un particulier c'est كتكون عمارة كاملة elle est مخصصة les étudiants وفيها vraiment des chambres et des petits apparts qui sont faits pour un étudiant avec un bureau داكشي كامل. ولكن loué chez un particulier. Donc un particulier via soit vous rentrez en contact par des sites particulier donc PAP ou etc. Il faut savoir aussi que vraiment je conseille vraiment انكم تبداو تقلبوا على le loyer très tôt parce que généralement le loyer c'est un des problèmes majeurs اللي كيلقاوهم les étudiants ملي كيمشيو تما. Donc vraiment déposer une fois que vous êtes accepté déposez votre demande de visa le plus rapidement possible باش يمكن لكم تمشيو تما وتلقاو لراسكم ان لوجمون وتقلبوا etc. الحاجه الثانيه اللي مزيانه حتى هي سي كو حنا كنهضروا على لوجمون كاينين اوسي دي زيد او لوجمون. دونك يمكن لك تدفع بوغ سكي تسمى لا كاف اي دونك هاد لا كاف كتمكن لك انك بحال في ابري اون سيغتين جوري كيدرج عليك اون بروبورسيون من طون لويي كترجع ليك باسكو جوستومون tu es étudiant et donc على هاد الاساس كيرجعوا ليك ان مونطون ديال الفلوس. كاينين aussi donc اثمنه qui sont faits pour les étudiants, c'est-à-dire que مثلا les cartes les passes ديال les transports كاينين des passes pour les étudiants, كاينين des prix pour les étudiants, plein de trucs, كاينين des bons pour les étudiants. Donc vraiment c'est beaucoup dans l'aide. Les sorties culturelles normalement elles sont généralement gratuites pour les étudiants. Oui, c'est vraiment bien. Et aussi pour tout ce qui est sécurité sociale, tout ce qui est maladie, c'est un très très bon accompagnement aussi. Donc ensuite les complications les trucs qui sont un peu simples, c'est les démarches administratives, mais ça c'est partout. Donc les démarches administratives, faut vraiment s'y prendre un peu tôt ou تقادوا راقيكم منين توصلوا تما le plus tôt possible. كاين aussi le problème de la charge financière لأن franchement les études à l'étranger c'est pas sans coût. Vraiment vous pouvez faire des demandes de bourse etc. mais voilà c'est une charge financière qui est مهمة donc il faut prendre ça en considération aussi. Sinon qu'il y a l'aspect psychologique bien sûr, les études à l'étranger c'est pas simple. Mais je trouve quand même que c'est pas une raison pour Zema abandonner ou décider de ne pas faire ses études à l'étranger. Personnellement, c'est une expérience que je regrette vraiment pas. وعجبني الحال تما واخا سيتي جو واخا دي جور توحشت بلادي وتوحشت داري وتوحشت عائلتي ولكن ça reste quand même une expérience اللي elle mérite. Surtout il a في الاخر غادي تخرجوا avec des études qui sont très bien ولا يمكنكم انكم يكون عندكم un poste très bien dans le futur. Ça mérite largement. Donc voilà, j'encourage fortement les études, mais vraiment j'insiste, il faut s'y prendre super tôt, que ce soit pour les certifications, que ce soit pour les demandes pour Campus France, pour Parcoursup, ou bien sûr pour le loyer aussi, les démarches administratives, j'insiste بزاف عليهم. Et voilà, si vous avez d'autres questions, vous pouvez me contacter ou la liballikum. Et voilà, j'espère que Inch'Allah غادي تقبلوا بداكشي اللي عجبكم. Ou voilà, Ramadan مبروك عليكم encore une fois et à très bientôt. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أول حاجة رمضان كريم يدخل عليكم بالصحة وبسلامة وبنجاح والتوفيق وبكل ما كتمنوا إن شاء الله. معكم أسيا شاكيب étudiant deuxième année médecine générale في la faculté de médecine et de pharmacie de Casablanca. اليوم في هذه l'activité organisée par notre famille
كاديميب لو كلوب اسوسياتيف دي ستوديون دو ميديسين دو فارماسي دو كازابلانكا. غادي نحاول ان شاء الله نتكلم لكم على لا فاكولتي دو ميديسين جينيرال. كلامي غادي نقسموه ان شاء الله 3 ديال المحاور اساسيه. اول حاجه كيفاش كندخلوا هاد الفاكولتي اولا شروط الولوج. ثاني حاجه غادي نتكلم على لو باركور ميديكال، وفي الاخر على لو كونكور. دونك نبداو بشروط الولوج. اول حاجه خاص يكون عندنا ان باك سيانتيفيك، يعني سوا باك بي سي ولا اس في تي ولا سيونس مات اولا اي باك اخر كتعترف به الدوله ايكيفالون لهادو. ثاني حاجه خاصنا نكونوا دايرين لا بري انسكريبسيون اون لين اللي كدار على حسب التوزيع الجغرافي، يعني على حسب حنا فين ساكنين ولا فاكولتي اللي كندفعوا لها. امونسيوني هنا كاينين 7 ديال لي فاكولتي في المغرب، كاينه وحده في طنجه، وحده في وجده، وحده في فاس، في الرباط، كازا ومراكش واكادير. دونك كندفعوا اللي حنا تابعين ليها. وهاد لا بري انسكريبسيون اون لين كتكون جينيرالمون في شهر 6، يعني كتسالي تقريبا في لو 30 جوان كل عام. ثالث حاجه خاصنا يكون عندنا لو سوي اللي غتطلب لافاك هذاك العام. لو سوي هنايا في لا فاكولتي د ميديسين كيكون واحد، يعني بحال بي سي، بحال اس في تي، بحال سيونس مات، ما كاينش فرق. وحاجه اخرى في لو سوي سي كما عارفين 25% جهوي، 75% وطني. الحاجه الاخرى اللي خاصها توفر فينا اننا ندوزو الكونكور ونجيبو ان شاء الله. دونك دابا غندوز النقطه الثانيه اللي غنتكلم عليها، اللي هو لو باركور ميديكال اولا المسار الطبي. المسار الطبي كيتكون من 2 سيكل باش نوليو ان ميدسان جينيراليست. كاين 2 سيكل، لو بروميير سيكل و دوزيام سيكل. بروميير سيكل فيه عامين، بروميير اني و دوزيام اني، اللي كيكون فيهم القرايه تقريبا في لافاك. الصباح كيكون عندنا لي كور ماجسترو، وفي العشيه كيكون بارفوا لي تي بي ولا لي تي دي. ابري في الاخر العام ديال بروميير اني كيكون عندنا ان ستاج ديميرسيون اللي تقريبا خاص يكون فيه 15 جور، وفي دوزيام اني خاص يكون عندنا ان ستاج ديال لي سوان دانفيرميري في الاخر العام حتى هو نورمالمون 15 جور. الوغ دابا سالينا لو بروميير سيكل، غندوزو للدوزيام سيكل. في لو دوزيام سيكل اللي كيبدا من 3 اني كيولي فيه ليتوديون ان ميدسان اكسترن اللي كيدير ستاج ديالو في سي اش او، يعني المستشفى الجامعي اللي تابع للكليه. فات 3 اني فما فوق كيولي كيدير ستاج الصباح، يعني الصباح كيكون عندنا ستاج في سي اش او، وفي العشيه كيكون لي كور ماجسترو. اسينالي كو الكور ماجسترال فيه بريزونس نون اوبليغاتوار. الوغ هكذا كيبقى لو سيستيم في 3 اني 4 اني و 5 اني. في 6 اني و 7 اني كيولي عندنا لو ستاج ا بلان طون، يعني ما كيبقاوش عندنا لي كور في لا فاكولتي، كنوليو كنقراو بيغمون في لوبيتال. فوالا دونك في الاخر ديال 7 اني كندوزو لي كلينيك، يعني لي زيكزامان كلينيك اللي يعطيونا الحق اننا نديرو لا سوتونس ديالنا ولا لا تيز ديالنا باش نوليو اونفان ميدسان جينيراليست. فوالا دونك هنايا كيسالي لو باركور ديال ان ميدسان جينيراليست. اسينالي كو بيان سور ان ميدسان سبيسياليست باش ندير سبيسياليتي خاصنا ندوزو ان اوتر كونكور، سوا ان كونكور دانترنا اللي كيكون قبل من لا تيز، سوا ان كونكور دو ريزيدانا ورا لا تيز. فوالا دونك هنا سالينا نهضر على لو باركور. غندوز دابا لو كونكور. دونك غنهضر على الكونكور دو فاصون جينيرال. بالنسبه لي انا شخصيا لو كونكور هو بحال الا قلنا هذيك لي زيكول اولا لي فاكولتي هما واحد المدرسه، هما واحد البيبان عفوا اللي حنا باغيين نحلوهم. حنا باغيين نحلو واحد البيبان باش ندخلوا للمستقبل ديالنا او نبنيو المستقبل ديالنا فيهم. دونك باش نحلو هذاك الباب خاصنا الساروت. بيان سور الساروت بالنسبه لينا حنايا هو الباك، يعني النقطه اللي جايبين في الباك. دونك كل واحد والساروت ديالو، وغيشوف الساروت ديالو واش فات السوي باش يعطيه الحق باش يحل هذاك الباب. فوالا دونك الا عطاه الحق يحل هذاك الباب خاصو يعرف كيفاش يحل الباب، يعرف كيفاش يدور الساروت. هذاك كيفاش يحل الباب سي سا لو كونكور بالنسبه ليا. دونك لو كونكور عاوتاني بصفه عامه لو برينسيپ ديالو سي ان برينسيپ دو كلاسمون، ماشي برينس خاص الباشولير مطلوب منه في هذه الحاله انه يتكلاسا بارمي لي 400 اي كيلك بروميير وسط هذاك لي 4000 اللي غادي يدوزو لو كونكور. دونك سي سا لو برينسيپ ديال الكونكور. دونك كون ان البرينسيپ ديال الكونكور ماشي بحال البرينسيپ ديال الوطني، خصنا اوتوماتيكمون نبقاوش نفكروا بنفس التفكير ديال الوطني، وماشي نفس الخدمه ديال الوطني اللي خدمنا في الوطني هي الخدمه ديال الكونكور. فوالا دونك دابا غنهضر على الكونكور ديال ميديسين جينيرال بالضبط.
اول حاجه لو كونكور كيكون تقريبا في 27 كالك لي 20 في جويي في الظروف العاديه. كيدوز فيه 4 ديال لي زيبروف مات فيزيك شيمي و سيونس. دونك كل ايبروف كتكون فيها 30 مينوت و بلا كالكولاتريس. لا كالكولاتريس est strictement interdite. دونك هادشي هاد الشرطين هادو غيخليوني نهضر على كومون بريباري لو كونكور، حيت هادشي خصو بيان سور يكون قدام عينينا. اول حاجه غادي نهضر عليها في كومون بريباري لو كونكور هي انه خاصنا نضبطوا لي كور ديالنا، حيت ما يمكنناش نبريباري الكونكور او لا ندوز الكونكور وانا لي كور دو باز ديالي ديال الباك ما ضبطاهمش. دونك اول حاجه نردوا البال انه الناس لي بي سي او لا سيونس مات ما قارينش دروس ديال سيونس ديال اس في تي، ساشون كو الكونكور ديال ميسين كيتبازا على البروغرام ديال اس في تي. دونك خاصنا نقراو المناعه او الدروس اللي ما قارينش في البروغرام ديال اس في تي في السيونس. فوالا. وفي الشيمي كاين الكيمياء العضويه اللي اغلبيه ما كيكونش ضابطها، خصنا نعاودو نردوا ليها البال ونضبطوها مزيان، لان تقريبا نص ديال الكونكور كيركز عليها. دونك من بعد ما نكونوا ضابطين لي كور ديالنا 100% وبالتفاصيل ديالهم، حيت في الكونكور ما كنبقاوش نسولو على جينيراليتي، كيولي السؤال على التفاصيل. هنا خاصنا نبداو نضبطوا لي زاستوس باش كنخدموا. علاش؟ بور لا سامبل ريزون كو في كونكور ديال الميديسين عندك 30 مينوت باش تجاوب، دونك الوقت قصير، يعني خاصك توصل للنتيجه في اسرع مده. يعني الفرق بين واحد وواحد، هذا غيجاوب بالسربه والاخر غيتعطل، دونك هذا غيسبقوا في الجواب غيسبقوا في الترتيب، وبالتالي غيضاعف الحظوظ ديالو باش يجيب الكونكور. دونك لي زاستوس كاينين بزاف في المات، سورتو في المات كاينين بزاف اللي كيخليوك تجاوب دغيا، وخاصنا نتعلموا في نفس الوقت كيفاش نحسبوا بطريقه سريعه بايدينا ولا بحساب ذهني. دونك فوالا لي زاستوس كيما قلت، سوا في لي سونتر اللي غاديروا فيهم بريباراسيون، سوا في لي جروب، سوا في يوتيوب، سوا في لي سيت. دونك موجودين لي زاستوس، خاصنا غير نضبطوهم ونعرفوا كيفاش نخدموا بهم ونترينيو عليهم مزيان في لي كونكور. هادشي غيديني النقطه الاخرى اللي غنهضر عليها اولا قبل الاخرى، اللي هي الخدمه ديال لي كونكور. خاصنا نخدموا لي كونكور بزاف، ولكن نردوا البال لواحد الامر. اول حاجه ما نبقاوش نعاودوا نفس التيب ديال الكونكور، باسكو لي كونكور هما دي تيب، دونك نحاولوا نخدموا اغلب لي تيب، ونردوا البال ان لي كونكور ديال الميديسين مؤخرا ولاو دي كيو سي ام، دونك ما بقاوش بالطريقه العاديه. ثاني حاجه نخدموا في 30 دقيقه وبلا كالكولاتريس، يعني نحاول انا نفرض على راسي في البريباراسيون الظروف اللي غنكون فيها في الكونكور. بيان سور ما تقدرش 100%، مي او موان هاد الشرطين يكونوا متوفرين في البريباراسيون. يعني فاش نكون انا كنخدم الكونكور ندير الكرونو ديال 30 مينوت ونحيد الكالكولاتريس، لان ما عندها حتى شي معنى انني نخدم الكونكور في اكثر من 30 دقيقه او لا نستعمل الكالكولاتريس. هنا راني ما كندربش على الكونكور ديال الميديسين، حيت في نهار الكونكور غيكون عندي جوج 30 مينوت وما غاديش تكون عندي الحق نستعمل الاله الحاسبه. الحاجه الاخرى اللي غنهضر عليها هو ستريس. ايفيتيو ستريس لو ماكسيموم بوسيبل، حيت بالنسبه لي انا شخصيا هذا هو العدو ديال ليتودون في الكونكور. بيان سور فاش كتدخلوا لا فاكولتي سورتو فين غدوزو كيبان لكم داك العدد الهائل داخل، كتبدا ديك الاسئله ديال واش انا وسط هاد الناس كاملين غنقدر نجيب الكونكور ولا ما نجيبوش. الوغ هنايا جو في تو دير واحد القضيه، كيما انت دابا داخل وسط 4000 واحد، حنا والناس اللي قبل منك اللي دزنا من هذه المرحله هذه، حنا دزنا من وسط داك الناس وقلنا واش حنا غادي نجيبوا الكونكور وسط هاد الناس، والحمد لله بتوفيق الله عز وجل الحمد لله قدرنا اننا نكونوا من هذيك الناس اللي غادي يتهزوا وسط هذاك العدد الهائل. دونك كونوا ثقوا في راسكم وحاولوا تيفيتيو ستريس. دابا ان شاء الله غادي نحاول نجاوب على لي كيسيون ديالكم اللي توجهوا لينا. لا بروميير كيسيون اللي عندنا لو كونكور دو ميديسين اي كون، و لا دوزيام كيسيون لو سي دو لا ميديسين. دونك هادشي حتى شي واحد ما يقدر يجاوب عليه حاليا، بيسكو المصادر الرسميه مازال ما هضراتش عليه. سورتو لو سوي اللي اصلا ما كيتحدد بالنقط اللي غادي تجيبوا وشحال غيكون النقط هاد العام، واش يكونوا طالعين هابطين على حسب الوطني اللي مازال اصلا ما داش. لو كونكور دو ميديسين انت غيكون اللي غنقول لكم انا حاولوا تخدموا على لي دات العاديين باش تكونوا واجدين لاي مفاجاه، وكاو زعما تاجلوا راه من الخير غيزيدكم الوقت ديال البريباراسيون، بقى في الوقت راكم غتكونوا واجدين.
لا ديفيرونس انتر لي زيتود ان ميديسين دونتير ميديسين جينيرال. اول حاجه كاين الفرق في الكونكور وفي السوي كيكون في ميديسين دونتير طالع. علاش؟ حيت كيهزو قل حيت كاين دو فاكولتي في المغرب اللي كاينين وليفيكتيف قليل. دونك سو كيكون اوتوماتيكمون طالع والكونكور كيكون اصعب بلوز او موان من الميديسين جينيرال. ثاني حاجه في القرايه شنو كنقراو ماشي بحال يعني هذوك الميديسين دونتير كيتخصصوا في الدومين ديالهم من الاول. حنا كنقراو داكشي نقولوا الطب البشري يعني لو كور هيومان كامل. كنقراو لو كور هيومان من راس حتى الرجلين. دونك سي صا حتى في لي ستاج كيكون فرق. دونك سيستيم دو فاليداسيون ديال لي ستاج في الطونطير ماشي بحال ديال الميديسين جينيرال. هل يمكن لعتبة المدارس العليا أن تكون أدنى مما سبق نظرا للظروف المزرية التي نعيشها؟ دونك الظروف ممكن تأثر على النقاط اللي غيجيبوا لي باشوليي. إلا هي أثرت على النقاط اللي غيجيبوا لي باشوليي غي اوتوماتيكمون تأثر على العتبة. ما أثرتش على شحال غيجيبوا لي باشوليي ما تأثرش على العتبة. حيت كما قلت لكم أنا العتبة كتغير بتغير شحال جايبين وشحال لافاك غتهز وشحال ديال الناس غيدوزوا. Quelles sont les matières de la première année médecine? Donc كنهضروا بلي مودول في لا فاك نهضروا بلي مودول. لي مودول كاينين دي مودول ماجور دي مودول مينور. غنركز لكم على لي مودول ماجور. كنقراو الاناتومي كتكون بالرسم ولي شيما وداكشي. فيها لو كور هيومان يعني كتقرا لي زورغان وداكشي. ثاني حاجه جينيتيك و بيولوجي سيلولار. كاين عاوتاني بيوشيمي والشيمي. كاين بيوفيزيك. كاين هيستولوجي هي علم الانسجه. امبريولوجي هي كيفاش الجنين كيتكون في الرحم. شنو اخر كاين دي موديول مينور ديال بحال كومونيكاسيون بحال لونغلي ميديكال. كاين بسيكولوجي بسيكوسوسيولوجي. دونك كنقراو بزاف الحوايج. ما الفرق بين الطب العسكري والطب المدني؟ الطب العسكري والطب المدني الطب العسكري كيقراو داكشي كيقراو الطب المدني بلس داكشي ديال العسكر يعني باش يكون هذاك هو طبيب وعسكري في نفس الوقت. دونك خاصو يكون واجد لي ميسيون ديالو بلس في الولوج يعني ماشي نفس الحاجه. كيكون بزاف الشروط فيزيك ويعني الصحه ديال الانسان تكون مزيانه. يكون فورسيمون ماروكان مغربي وسيليباتير وعنده واحد العمر وواحد الطول ويكون سليم جسديا وسميتو الملف العدلي ديالو نقي. عاده باش كيدوزو حتى تمارين رياضيه و دي تيست مختلفين يعني على الميديسين جينيرال. وحتى طريقه باش كندفعوا ماشي نفسها يعني احنا غير كنعمروا في اون لين وما لا خصك تصيفط ان دوسيي فيه رساله تكون مكتوبه ايتترا. ما الفرق بين مبارياتهما؟ انا تكلمت عليها شويه. الوقت كيزحمني صراحه. comment vous avez préparé le concours كيما هضرت قبيله كي دايره لي زيتود في اف ام بي واش سي دور il faut que ça soit حفاظ نيت ولا عادي. دونك سي دور وي سي ان بو دور ما نقولش لكم ساهل مي سي با زعما كيما الناس كيقراو كلشي كيقرا. دونك عادي حفاظ ولا عادي خاص كل واحد والسيستم ديالو كيفاش كيخدم. انا بالنسبه لي خاصك تفهم عاد باش تحفظ. دونك فوالا ولكن كاين حفاظه وي كاين حفاظه. واش 7 سنين ماشي بزاف 7 سنين ولا 8 سنين راه هذاك اي واحد دار الدكتوراه غيكون عنده هذا الوقت هذا يعني فيما مشيتي يعني في اي تخصص يعني حتى في لي فاكولتي الا بغيتي دير باك مثلا في المات او في الفيزيك راه هذا هو عدد السنين. كيفاش نقدروا نصبروا 7 سنين وعاد سبيسياليتي شي 11 طوطال. انا بالنسبه لي الميديسين خاصك تكون كتبغيها باش ديرها وتصبر عليها. دونك سينو وحاجه اخرى الوقت راه كيطير الوقت كيدوز دغيا باش كتميز كتعتبر حسن لا ميديسين من لانجينيوري. نو ما كنهضرش على حسن. كل دومين والاهميه ديالو كل دومين والامور اللي زوينه فيه غير هو كل واحد اش كيبغي. كاين الناس اللي مستحيل يديروا الطب. انا شخصيا كان مستحيل ندير لانجينيوري حيت كل واحد الميولات ديالو. كيبقى الميديسين بيان سور ان دومين كي تري نوبل انساني جدا. لانجينيوري طبعا حتى هي عندها اهميتها الكبيره. دونك كل هذوك دو دومين ديفيرون. شوف انت ولا انت فين كترتاحوا. مورا 7 شحال غتخدم مع الدوله واش كيشيروك شي عروبيه ضروري بوك. دونك كيشيروك شي عروبيه. دونك باش تخدم مع الدوله سي با اوبليغاتوار بعدا 7 سنين. فاش كتكمل 7 سنين ديالك كتولي 7 سنين وكدير لا تيز
كتولي ان ميدسان جينيراليست. ديك الساعه فاش كيتحلوا لي كونكور ديال الدوله، بغيتي تخدم مع الدوله كتدفع، ما بغيتيش تخدم مع الدوله كتخدم راسك. دونك حتى شي حد ما كيبزز عليك. في سبيسياليتي اوسي ممكن اما تكون بينيفول ولا كونتراكتويال، يعني انت شنو غادي تختار. دونك اسينيالي كنبداو نخلصوا بلوز او من 3 يعني بعدا فاش كتكون سبيسياليست راه كتكون خدام وكتقرا في نفس الوقت، يعني راه كتخلص بلوز او عاوتاني في لي ستاج نقدروا نقولوا راه كيتخلصوا. دونك ما كاينش تشيال في شي عربيه بعيده زعما سي با اوبليغاتوار. على حساب الانسان الا هو بغى يخدم مع الدوله فهو كيتحمل القرار ديالو، وهادشي اللي كاين. وكنتمنى لكم التوفيق والنجاح والله يسر لكم الامور، وان شاء الله خدموا، لانه هذا الوقت اللي بقى زعما ثمين بزاف، ولا ما استغليتوش مزيان تقدروا تغريتيو من بعد. دونك اللهم نخدموا هذا الشهر اللي باقي ونصبروا ونفرحوا من بعد، ولا شهرين اللي باقا كاع ونفرحوا من بعد، ولا دابا نبقاو نضيعوا الوقت وكذا ومن بعد نبداو ندموا في راسنا. دونك خدموا مزيان وما تضيعوش الوقت لان هذا واحد الوقت مصيري اللي الثواني ديالو كيتحسبوا. دونك حسبوهم فريمون وركزوا في قرايتكم دابا، ركزوا في الوطنيه ابخي في لي كونكور ديالكم، والله يسر لكم بالتوفيق ان شاء الله. كما قلت لكم قبيله اللي مازال عنده شي كيسيون ولا شي حاجه يخليها في لي كومونتير، ان شاء الله راه غنجاوبوا على كاع لي كيسيون. وبالتوفيق، السلام عليكم ورحمه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. رمضانكم مبارك. معكم رميساء دامي، طالبه في السنه الاولى طب الاسنان. اذا ان شاء الله نعاود لكم على رحله كامله من نهار شد الباك ديالك حتى كيفيه الولوج الى كليه طب الاسنان، وشنو هو الكورسوس ديال ميديسين دونتير، وشنو هي المهنه. نبداو اولا بالبروسيدور، يعني كيفاش كتدفع، كيفاش انا كندخل لافاك. اولا قلت لك كتشد الباك ديالك. قبل الباك ديالك تكون ديجا دافع المدارس، ديجا خاصك تبقى متبع غير توجيهات. مني غتكون شي حاجه راه كيلوحوها تماك، ولا يعني لا تحلات لا بريسكريبسيون ديال طب الاسنان وطب العام والصيدله، كتمشي تعمر هذاك لو فورمولير وكتامبريمي واحد الكوبي كتخليها عندك. هادشي اللي كاين، يعني صافي كتخليها مور الباك ديالك. ملي كدوز الباك ديالك كتشد الباك ديالك ان شاء الله. مور الباك اش غدير؟ اذا الباك كما كيقولوا ما هو الا باسبور. هاد لو باسبور اللي عندك بوحدو ما كافيش، عاد مازال خصك تمشي تجري على الفيزا، خاصك دير الاجراءات ديال المطار، خاصك تمشي تقاد لي فاليز، تركب في الطياره طير، عاد الطياره تحط، عاد هانتا وصلتي لا ديستيناسيون اللي كنتي باغي توصل لها. اذا باش توصلوا نتوما لا ديستيناسيون ديالكم اللي تتمناوها وتحققوا الاحلام ديالكم، تعيشوا الحياه اللي باغيين نتوما، اذا خاصكم دوزو من واحد الرحله طويله. يعني باقي مور الباك، باقي الخير، يعني باقي خاصكم تصبروا، باقي خاصكم تجاهدوا، باقي خاصكم تحفظوا، باقي خاصكم تقراو، باقي خاصكم بزاف الحوايج. اذا ما كنقولش هادشي باش نخلعكم، ولكن غير باش نوضح لكم بزاف الامور، حيت كاين اللي كيقول مور الباك غير ارتاح. ما كاينه راحه مور الباك. ان شاء الله ملي كتشد الباك ديالك قلت لكم كتكون انت ديجا اصلا دافع المدارس. كيبداو يتلاحوا، يعني ديما في التوجيهات كيبداو يتلاحوا لي زيكول زعما امتى غدوز كل كونكور. كيكونوا بحال ما هكا لي كونكور متابعين، يعني على حساب حتى المدارس اللي اختاريتي. كاين اللي دافع المدارس كاملين، كاين اللي غيدوز دي كونكور كاملين، كاين اللي غيدوز غير دي كونكور اللي هو باغي. المهم نتوما واختيارات ديالكم. بالنسبه للسيليكسيون ديال الميديسين دونتير ديال طب الاسنان كيعتمد على جوج ديال المراحل. اولا المرحله الاولى او السيليكسيون الاولى كتكون على حساب النقطه، يعني كتاخذوا 75% ديال الوطني و25% ديال الجهوي. وهاد لاصون خصها تكون كبر من واحد العتبه اللي كيحطوها كل سنه. هاد العتبه اولا لو سوي كيكون بالنسبه للميديسين دونتير كيكون شويه مرتفع، لان المتطلبات ديالها شويه مرتفعه. وعلاش؟ يعني تو سامبلومون حيت كاينين غير جوج ديال لي فاكولتي في المغرب. كاين لا فاك ديال الميديسين دونتير ديال كازا شاده الجنوب، وكاين ديال الرباط اللي شاده الشمال.
وكل سنه البروموسيون بحال مثلا كيطلعوا غير بحال مثلا العام اللي فات 125 واحد اللي اختاروا في النص ديال المغرب. يعني يعني داكشي علاش قلت لكم راه شويه المتطلبات عاليه. اذا اللي كنتي باغي تدخل لكليه طب الاسنان خاصك تكون جايب بين الجهوي والوطني ديالك شي نقطه مزيانه. السنه اللي فاتت كان السوي كان وقيله 16 فاصله شي حاجه، يعني كيكونوا في هاد الجويه ديال لي مونسيون تري بيان. ان شاء الله موراها كتجي سيليكسيون الثانيه كتكون اعتمادا على الكونكور. كدوز الكونكور ديالك. الكونكور راه كاين اللي كيبريباري ليه في مدارس، كاين اللي كيبريباري في دي سونطر، كاين اللي كيبريباري في دارو يعني راسو. المهم كدوز الكونكور ديالك كيكون فيه 4 المواد، كل ماده نص ساعه ديال مات، فيزيك، شيمي و اس في تي يعني علوم الحياه والارض، فيزيك ورياضيات وكيمياء. هاد المواد يعني البروغرام اللي كدوز فيه هو البروغرام ديال الباك ديالك، غير زايدين فيه شي دروس وناقصين شي دروس على حساب الشعبه اللي تمتبعه، لحقاش كيكونوا اللي كيدوزوا الكونكور يعني ديال طب الاسنان كيكونوا مخلطين بين الشعب 3 طب بين الشعب ديال علوم الحياه والارض والعلوم الفيزيائيه والعلوم الرياضيه. مور ما كدوز الكونكور هو ما كيعتمدش على النقطه قد ما كيعتمد على الكلاسمون. اذا كيتكلاساو يعني كتكلاسا على حساب شحال جبتي، على حساب شحال خدمتي. يعني الكونكور كيكون عباره عن دي كيو سي ام. الا جبتي المهم فيه دي كيو سي ام وفيه دي سمحوا لي فيه دي كيو سي ام يعني اسئله ذات اختيارات متعدده، وفي اسئله ديال جواب. المهم مني كدوز الكونكور ديالك وكتكلاسا كتشوف راسك واش تكلاسيتي في لا ليست برينسيبال يعني اللائحه الرئيسيه. لا كنتي مكلاسي فيها راه كتمشي تاخد ما كيهمش الاول ولا الثاني ولا الثالث، المهم طلعتي في هذيك اللائحه. كتمشي كتاخد الباك ديالك والمسائل ديالك، تقاد الامور وكتمشي تدفع الكليه، تحط الدوسي ديالك تماك صافي كتولي مقيد على الكليه ديال طب الاسنان. ما كنتيش طالع في اللائحه الرئيسيه باقي امل. كاينه اللائحه كاينه لا ليست داتونت لائحه الانتظار يعني الاخرين هذوك البرينسيبال كتكون عندهم واحد المهله ما جاوش تقيدوا فيها السميات اللي ما جاوش حطوا الدوسي ديالهم كيتمحاو وكيطلعوا صحاب ليست داتونت كيطلعوا على حساب تما الترتيب ديالهم. اذا مور ما كيحطوا الدوسي ديالهم حتى هما وداكشي صافي كيوليو معتبرين انهم يعني ها هما 150 واحد ولا 125 واحد اللي غتقرا هاد السنه حتى هي البروموسيون ديال العام حتى هي كملات. دابا بدات القرايه. اذا ان شاء الله الميديسين دونتير فيها الكورسوس ديالها 6 سنين 6 زائد الاطروحه لا سوتنونس واللي كدوز فيها لا تيز ديالك وداكشي. بالنسبه يعني من 3 اني كتبدا لك من السنه الثالثه كتبدا السيرفيس، يعني كتبدا دوز طاج ديالك في سي اش او في المستشفى الجامعي اللي حدا لاقط نورشت. وكاين اللي يعني مهم السنه السادسه بقى شويه يعني بالنسبه لي فاكولتي بريفي راه كيعملوا بها دابا. لي فاك بوبليك لحد الان هاد يعني البروموسيون ديال هاد العام ما غيدوزوش فيها لحقاش ما كاينينش باقا ما كايناش بما وجدوا لانفراستركتور وبما قادوا الامور عاد غتولي رسميه. هاد قلت لك مور ما كتسالي السنه الثالثه ديالك وكدير الاطروحه ديالك لا سوتنونس تقدر انك تخرج نيشان تخدم طونك ميدسان دونتيست جينيراليست، يعني سوا تحل الكابينه ديالك سوا تخدم عند شي كلينيك ولا شي سونطر، المهم انت حر. اولا تقدر تزيد سبيسياليتي سوا كتدفع مور ما كتسالي سنوات ديال الدراسه ديالك كتدفع الكونكور ديال الغيزيدانا كدوز الكونكور ديالك جبتي فيه يعني تكلاسيتي مزيان راك تاخذ سبيسياليتي اللي انت باغي. المقاعد كيكونوا محدوده
ثم كاين واحد الطريقه اخرى، يعني الا ما دزتيش في الغيزيد، يعني لا كاين اللي ما كيدوزش من الغيزيدانا، كاين اللي كيدوز من الانترنا. الانترنا شنو هي انا من سنه ثالثه كدوز واحد الامتحان. هذاك الامتحان كياخذوا المقاعد كيكونوا قل من ديال الغيزيدانا، كيكونوا فريمون قلال بزاف. الناس اللي كيتختاروا في هذاك الانترنا كيبقاو او ميم طون كيقراو مع يعني مع البروموسيون العاديه ديالهم، و او ميم طون كيكونوا عندهم لي سيرفيس زايدين، سكيفي ان صحاب الانترنا كيكونوا بلو فورمي على صحاب الغيزيدانا. هذا هو الاختلاف الوحيد بيناتهم بجوج. صافي هذا ما كاين. و ان شاء الله المهنه ندوي لكم شويه على يعني مادام انكم غتدخلوا لواحد غتدخلوا باش تقراو واحد المواد ولا باش تقراو واحد باش توليو اطباء مثلا ديال الاسنان، خاصك تعرف شنو هي المهنه ديال طب الاسنان. اذا المهنه ديال طب الاسنان هي مهنه اولا شريفه، ومهنه اللي هي داخله في الدومين ديال السونتي، في الدومين ميديكال. كيفاش كتقدم واحد الخدمه، كتقدم واحد الخدمه يعني كتعاون الناس، كتعاون ناس محتاجين. ما غتعرفش بقيمه هادشي حتى غتشوف واحد مثلا كي ما ناعش يومين بواحد الضريب